كان بيحبني من وانا في حضانه. طب مفيش واحده وانا جنين كنت بحبها بجمله المصايب؟ اكرم بيحبني من وهو لسه بيعمل على روحه. طب انا دلوقتي بعمل على روحي من الخضه عادي. الجديد يا روح قلبي مش فاهمه مالك في ايه؟ مفروسه ليه؟ ايه هتدور وتطلع ولا ايه يا ونش؟ في ايه؟ اكرم بيحبني انا مش بيحبك انت. طب لو والله لو موجود يقول لي يحب مين فينا اصلا؟ والله ولا اقدر اقول. يا انت جايزه وانتي سرعه الرادار هيلقط، خلي بالك انا بقول لك. اكرم مستخبي منك ورا المكتب ده اهو. ايه اللي هتتشلف وانشي كمان؟ تعالالي تعالالي بنضارة الحدادين دي، انت شغال لحام تعالي. والله ما عملت حاجه يا حبيبتي. والله ما عملت حاجه. صدقيني ما عملت، انا ما اعرفهاش. انا ما اعرفهاش ايه؟ وانت اي حاجه تصدقيني؟ دي واقفه عماله بتعمل لي كده. ابعدي عني بقى. هي بتضحك اهي يا روح. ايوه عبيطه، ما لازم تضحك عبيطه. لا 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 قدامي بقى، يلا يلا حاضر يلا. بس والنبي ما تضربي. يلا قدامي. اوعي بقى والنبي، اوعي بقى والنبي. يلا يلا تعالى. سيبيه سيبيه مجنونه سيبيه. ايه ده ايه ده ايه ده يا بنتي؟ لا عبط ده. سيبيه يا مجنونه بقول لك سيبيه. الجماعة بتوع المستشفى العقلية دول اتأخروا قوي، أنا هتجنن، أنا معادي معاهم النهاردة يا رب. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله إحنا كنا ولا كنا ولا كانوا يابا، الله يخليك، عشان أنا قدامي مصلحة حلوة ما اتطرقش من دماغي. يا رب يا رب يجوا بقى. والله إحنا كنا عايزين بس يا باشا. والله ما في أوض فاضية في اللوكاندا، روح اسأل في اللوكاندا اللي هناك. الله يبارك لك، امشي بس. يا رب يجوا يا رب يجوا. يعني احنا بتوع المستشفى. ايه يا باشا ايه يا باشا، ما ده انتوا بتوع المستشفى. طب ما تلبسوا حاجه تبين ان انتوا بتوع المستشفى. وده لسه حفلتنا الكوريه. ايه ايه يا باشا وبيعمل كده ليه؟ ما ينفعش بقى اللي انت بتقوله ده. انا قلت لك اتنين تبرجيه يجوا، حضرتك جاي معاك واحد عيان. الله دي تفرق. كهربا في ايه؟ اسكت، احنا قلنا الكهربا دي للعيانين مش ليك انت. بحبها. وبعدين ده كهربا زميلنا يا عم. يا باشا قول لنا قول لنا بس الـ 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 العيان اللي احنا جايين ناخده ده عنده ايه؟ عنده شوفوزريليا شوفرنونيا شوفوزروفها ايه؟ شوفوزروفها ايه؟ شوفوزروفها ايه بس؟ تانية بس اسمها شوفوا الدنيا سكيزوفرينيا؟ ايوه سكيزوفرينيا. هي طول ما هي قاعده عماله تحب على نفسها، انا بحبك يا اكرومي، انا بحبك مش عارف ايه، طول ما هي ماشيه كده. اه دي اكيد واحده ست. ايوه واحده ست واسمها الونش كمان. الونش. ايوه. اه طب قول لنا شكل المرض، عندها اعراض بتبان عليها نعرفها ازاي؟ في علامتين لازم تكونوا عارفينهم. قول لنا بسرعه. هي وهي ماشيه بتقعد تكلم في نفسها. اه. وبتدور على حاجات مش موجوده. بتكلم نفسها وتدور على حاجات مش موجوده. ممكن افصلكم عن الحلم ده لحظه واحده بس؟ لحظه واحده هروح احضر لكم السبيك، واول لما تخلصوا هاجي لكم. خلاص اسمها الونش. الونش. احضر لكم السبيك واول ما تخلصوا هاجي لكم. يلا. خدت بالك قلب بتعمل ايه؟ بتكلم نفسها وبتدور على ناس مش موجوده. بتكلم. ارحميني بقى يا اولياء مجنونه، مش عرفنا انا اكرم فين، انا عايز اغير هدوم. الملكه كليوباترا ملكه مصر. تعبيط يالا انت وهو ملكة. انا بحبك قوي يا ملكة. لا يا باشا انا مش واحدة، انا راجل. ما هي كانت بميت راجل. ده العبيط ده. طب كده اهو. وكمان مطولة شعرك يا ست الكل، اموت في الشعر الكيرلي. انت يالا نفسك حلوة ليه يالا كده يا ملكة؟ ملكة انا راجل يا عم انت اهو بشعل ما هو اهو. اصلي اصلي ملكة يا عم اهو. انت فاكر ده لبس ملكة اهو؟ ايه ده؟ لا استنى ملوك خالص. فستان ملوك يعني. ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ ايه القرف ده؟ ايه ده؟ ده ترجيع ده. تعالى تعالى. ايوه كويس تعالى تعالى. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ فين الباطي اللي انا قلت تلبسه؟ فين ايه؟ ذنبنا ايه؟ نشوف المنظر العرة ده. فين الباطي يا؟ البس باطيك ازاي انا؟ تلبس باطي؟ انت عايز ايه؟ ايه ده؟ ايه اللي انا شايفاه ده؟ القرف ده؟ انت عايزه تشوفي ايه يا باشا؟ تعالى باشا باشا احنا واقفين كده مين؟ تعالى تعالى تعالى. ما هتمشي لي في غيره؟ ايه؟ اضبط نفسك. ايوه كده برافو. عايزه ايه؟ تعالى كده. ايه؟ تعالى بشنبك ده. إيه؟ مش قلت ده يتحلق؟ ايوه حاضر. قلت ولا ما قلتش؟ انا هدهد. يا ليه والله. ايه ده ايه ده هدهد؟ الله بحبك قوي يا هدهد. حبيبتي حبيبتي. حبيبتي ايه وقرف ايه؟ ايه مين؟ في ايه؟ ايه ده؟ ايه الاشكال دي؟
الاشكال تضحك على ايه؟ انت خايف بجد؟ انا خايف. ماشي ايه الاشكال دي؟ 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 ما تردوا ما تردوا. اسئلتها صعبه، اسئلتها صعبه. وما بتذاكرش ليه؟ ما بتذاكرش ليه؟ ما بتذاكرش ليه؟ ما بتذاكرش ليه؟ ما بتذاكرش ليه؟ هعوض في الفاينل. تعالى لي بقى كده، تعالى عشان راح. انت في الجرح. راح راح يا قلبي وشكوتك لله. يا ولا يا ولا على حكمك يا يا ولا على الحكم. تعالى تعالى انت، والله وشك مغري. بص دي عايزه تجيلك، دي هي دي. تعالى. ايه بقى انتوا مين؟ انت في ايه؟ ايه ده ايه ده يا ابني؟ انتوا مين؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ يعني ايه يعني ايه يعني ايه؟ عايزه ايه؟ اول مره اشوف قرع العسل. ايوه مش ممكن. في ايه؟ ايه انتوا مين يا حبايبي؟ احنا اتنين. ايه ده بيقول لك اتنين؟ اتنين اتنين بس احنا واحد. حاصل ضرب اتنين في واحد. حافظينها بتقولوها ليه؟ ما بتقولوها ليه؟ ما دام مش حافظ انت بتتوجع ليه؟ بتتوجع ليه؟ بتتوجع ليه؟ انت غور جوه، يلا امشي. والله ما انا شغال معاكي تاني. غور جاتك البلا. تعالى يا انتوا مين انتوا ولا ايه ظروفكوا في الدنيا؟ اكرم فين؟ واضح ان هي دي اللي بتدور على نفسها. خلاص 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 والله خلاص. اسمع الكلام، اسمع واضربيه بالراحه. ها هضربك بالراحه. خلاص. ايوه بالراحه. ايوه ايه ايوه ايه؟ انا عايز تامين صحي جاي. تعالج تعال. بقول لك ايه، خش زي. تعالى يلا، والله انت صعبان عليا اصلا. تعال انا عايزه اكرم. ايوه ايوه هنجيبهولك. ايوه هتجيبوا ايه فين؟ بس ما ينفعش ننزل كده. امال ايه؟ لازم نلبس الفستان. الفستان عشان اشوف اكرم؟ ونروح الجنينه. ايه ده بجد؟ ايوه يا عروسه. انت يعني طبعا مقنع قوي. ايوه هنروح الجنينه. لا سيبني انا هبدل انا بايدي. ونلبس الفستان. الله. بستك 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 ناو. الله يا عروسه. ايوه بتكمل ايه؟ رايح بيت تاني. شفتوا دخل قوي يعني؟ ايه القرف؟ جايبين لي كفولة البسها. ايه ده؟ فين انا عايزه اكرم فين؟ ايوه ايوه هنجيبها. ايوه هو فين؟ ايوه اكرم فين؟ اكرم فين؟ اكرم فين؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ مين دول؟ اهو اهو اكرم اهو. اهدي بقى. قبضنا عليها وكله تمام، وهناخد الونش نوديه المستشفى على طول. هي مين دي يا متخلف؟ ايوه الونش اللي انتوا قلتوا نقول عليه. دي مقطوره. دي مراتي. ايوه ايوه امسكوها المجنونه دي. لا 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 مش دي، سيبوا دي وامسكوا دي. ايوه سيبوا دي وامسكوا دي. يعني مش ده الونش، ده الونش. ايوه يا متخلف. خلاص ماشي. اخفى عليك يا اكرومي. بس يا ستي بقى هتخربي بيتي. بس انت متاكد يعني ان احنا نسيب دي وناخد دي؟ شاور. أيوة عقلك. سيب دي. شاور عقلك. ها لا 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 دي مراتي. لا انا ما اقدرش استغنى عن مراتي. اخر كلام. انت لسه لسه هتسال لسه هتسال لسه هتسال. ما هو ده كده هياخدوك انت. اهدي اهدي. يلا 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 يا يلا روح هاتها. تعالى يا وينش. غلبتني يا وينش معايا. مش هسيبك يا اكرم، مش هسيبك. انا مش مجنونه، انا مش مجنونه. لا انا مش عايزه ارجع المصحه تاني، مش عايزه ارجع المصحه تاني. لا هدينا وعرفت ان اكرم بريء. أيوة. وان دي مجنونه اساسا. ما هي اشمعنى يوم عيد جوازنا؟ هي جت بالصدفه، هي تعرف النهارده عيد جوازك وجايه يعني. خلاص سوري يا اكرم ما تزعل. لا يا حبيبتي اخص عليك، انا مجروح قوي يا حبيبتي. لا خلاص بقى ما خلاص يا حبيبتي، ولا مجروح ولا حاجه، انا خفيت. خلاص يلا يلا اتفضلي يلا نكمل احتفالا. يلا يا روحي يلا, يلا خش جوه. استرها يا رب. يا نهار ابيض بهدلوا اللوكاندا. هتشيليني حليب يا لبن؟ بهدلوا اللوكاندا. الحق يا عمي الحق. بتعمل ايه؟ فين عم اكرم؟ ماله دخل؟ خلاص يتصالح هو واميره. اتصالح ده؟ في واحده بره اسمها فاتن اللودر بتقول انا صاحبته في الثانويه العامه. يا نهار ابيض، يعني ثالثه ابتدائي وما خلصناش، جات لنا واحده ثانويه عامه. ها